اكو بصمة وصلت لي. مين؟ انسانه مجهوله، ممكن يعني اعرض هالبصمه؟ عادي، ما اسمع. تمام، اسمع. السلام عليكم أستاذ أسامة، من خلال برنامجكم وشفت ضيف الحلقة عبود، أريد بس تقول له رسالة واحدة: ليش تركتني وأنا أحبك وأريدك؟ اذتنا هاي. ها، ايش سوت لك؟ اذتني 4 سنوات انا احبها. 4 سنوات عبود. اروح اخطب بين اهلي، يقولون انت اسمر ما نعطيك اياها. لين اسمر. شوف التنمر وين وصل. بس هي تريدك عبود، تحبك. بعد شيء تفيد؟ زوجي صار عندي جهال. ها، يعني ليش دخلت لي؟ لان تحبك بعد. تحبني، شو من عندي يعني؟ مثل ايش؟ ما ادري. مثل ايش يعني؟ ترجع تحكي يا عبود. ما ايش عندي يعني يطلع من قلبي، ايش عندي يعني؟ بس انا حق لها رساله. هاي اقلها: وجه اسود بس اخلاقي بيض. وجهي اسود بس اخلاقي بيض. وجهي اللي ما يعجبك يعجب امه هواي. حلو. يكفي بعد ما طول اقعد يوم وامي راضي عليه نعمه. الحمد لله وش. اي.